السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله راكم بخير ويلقاكم هذا الفيديو متهنيين. اليوم راح نشارك معكم وصفة تاع عرفيس. كما راكم تشوفوا راح نشارك معكم خطوة بخطوة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها. نروح مع بعض المقادير وطريقة التحضير. اول حاجه راح نخدموا السميد. هنا خدمت بنصف متوسط، خاطر كي ديري المويه كي تكوني تعاودي فيه راح يتعجن لك. بالنصف الخشن راح يجيك به بنين ويجي حبه على حبه. كما راكم تشوفوا الكيله نتوما اللي بغيتوها. استعملت هاد الكيله ديروا 3 كيلو تاع سميد، نصف خاشن يكونوا مقبلين، ولا ديروا المتوسط بصح ما يكونش فيه رقيق. بعد ما درتهم درت لهم الملح. انا ما استعملتش الفاني حتى من بعد كي نعاودها باش ندير لافاني باش تقعد فيه. نفس الكيله ندير كيله تاع زبده ونزيد نكملها. كما راكم تشوفوا خليت كيله الا ربع تاع زبده وكملتها بالزيت. هنا هذه المرحله المهمه في الرفيس تاعنا باش يجي مفركت وحبه على حبه وما يجيش معجن. لازم هنا هذه المرحله تبسي مليح، تبسي غايه كي تخدمي هذه الخطوه مليحه من بعد ما يعييكش. كما راكم تشوفوا تبسيه مليح مليح كيما نديرو عادي نبسس ولا نديرو المقروض. بعد ما بسستو كيما راكم تشوفوا نفس الكيله درت درت الماء وخلطها مع مزهر ونبدا ندير في الماء. كيما راكم تشوفوا مانيش نعجن، راني نحرك برك حتى تحسوا بلي العجينه راهي بدات تتلمد. نكمل كاع الكيله تاع هذيك الماء مع المزهر. نشربوا مليح. بعد ما كملت هذيك الكيله وترونت لي العجين نجيب بلاطونه اللي يدخل الفرن. هنا ما تشوفوا ما دهنته ما والو، الخطر العجينه راه ديجا مبسس. نبلاطي كاع العجين تاعي في هذا البلا. كيما راكم تشوفوا ما تكون لا خشينه ما تكون رقيقه بزاف، الا كانت رقيقه راح تنحرق، وخشينه تقعد لكم السميد ما يطيبش من الداخل. كيما راكم تشوفوا سكمتها نقطعها عشوائيا برك بهذه الطريقه، خاطر كلشي راح نطحنوه من بعد. ندخلها طيب من تحت حتى نشوف الحواف حمار ونشعل عليها من الفوق باش تحمر مليح كيما راكم تشوفوا فيها. بعد ما طابت نجيب هنا انا نطحنها. قبل كانوا يفتوها وبعد يفوتوها في الصيار، بصح هكا بالاشوار تسهل عليك العمليه. هذا هو كيما راكم تشوفوني بديت نطحن فيه. انا دوبليت الكميه. اكيد تكون حسابكم في 3 كيلو ديروا كيلو تاع دهان وكيلو تاع المزهر. نكمل انا نطحن كاع الكميه تاعي اللي عندي. كيما راكم تشوفوا بعد ما طحنت وخليته برد مليح مليح، عبرت 3 كيلات 3 كيلات تاع سميد ودرت لهم كيلة تاع حليب كما راكم تشوفوا. وراني شغل نفتلو في الطعام ندير في هذيك الكيلة تاع الحليب ونحرك برك نخليه ينشف شويه ومن بعد نديره يفور للمره الاولى. بعد ما خليته نشوفه درتو فار المره الاولى، حطيته هنايا وراح ندير عليه بنفس كيلة تاع مزهر. وهنا السكر درت 3 مغارف برك، هانتوما على حسب الحلاوه اللي تبغوها في الرفيس تاعكم. هذيك الكيله تاع المزهر كيما راكم تشوفوا نديرها بنفس الطريقه تاع الحليب، نضيفها بشويه ونحرك ونخليه ينشف. هنا انا زدت لافاني وما شفتوهاش، حسيت روحي راني نصور. بعد ما خليته ينشف مليح من المزهر زدت فورته للمره الثانيه. بعد ما فار المره الثانيه كيما راكم تشوفوا حطيته وضفت عليه هنا كاضافه، ضفت عليه الكركابين تبغوا تزيدوا المكسرات. ونبداو نحلو فيه كيله تاع عسل مع كيله تاع زبده بهذه الطريقه. واكيد هنايا تكون حسابكم، ديروا ذوقوا حتى توصلوا الحلاوه اللي راكم باغينها. وطريقه التزيين راني شاركتها معاكم راح نديرها سامبل اكيد، والتزيين الاخر يقعد ليكم. هنا درتو في طباسه وزينتو بسكر غلاس وبشويه تاع مكسرات ودراجي. تقدروا ديروهم في هذوك العلب، زعما ديروا كل واحد وحده. اكيد راح التزيين يكون اختياري. هنا اللي كانت تصور راهي غير ترجف. هذا هو الرفيس تاعي بعد ما كملته في الطبق الاخير. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، تقدموه مع العسل واللبن. ان شاء الله تنال اعجابكم هذه الوصفه وتجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات. ما باليش وينها ولايه اللي يعتمدوا هذه الوصفه بزاف. ليسونسيال تيرت ما يديروش بزاف غير في المناسبات.